السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ازيك يا اسطى حداد؟ الله يخليك. احكي لنا على الصنعه بتاعتك يا اسطى. بقول لك مسكت كراسي وقلم، احكي على جروحي وقلم. تعبان في حياتي وبتألم، مجروح ومش قادر اتكلم. كار الحداده ده كار تعبان، تروح الشغل تيجي عيان، قطع حديد ولف كنات، واخر الشغل من البيت وهاب. مسكين يا حداد يا مسارح، بتعدي عليك السنه سارح. لا جيت في مره لبست نظيف، ولا جيت في مره وكلت نظيف، والصدى على قلبك والح. الصدى هو صديق عمر، حاكم في نفسك وفي امرك. في عز البرد تروح الشغل، تروح تغير هدوم، وصاحب الشغل من اول يوم يقول لك قطع لي حديد وحط لي على السقفيه، وفي الظهريه اتغدى وانجز شويه، وان جيت تشرب لك كوبايه شاي يقول لك ام الخرسانه داخله عليا، وفي الاخر يروحك المغربيه. تقول له خلاص زود لي اليوميه، يقول لك اسعار المتر تعبان، اجيب لك منين دي خسران. تقول له خلاص حاسبني. تقول له جايبين سلك ب 1000 جنيه، واخدين عربيه ب 200 جنيه، وجايبين غدا ب 100 جنيه، وانت يا حداد فضلك ايه؟ يا خدت مصاريف يا ما خدتش. تروح للمدام ادوار اوقات قدام، تقول لك فين القبض؟ عايزين ندي للجزار، الخضره واقف والبقال. حملك تقول يا ابو العيال ويا ريت شغلك ما اشتغلت. وادي حياتك يا حداد، شوف لك شغلانه في اي مكان، يا تشتغل على توك توك، يا تشتغل في محل خضار، ودي رساله المعمار.